محبة الله ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم طاعة. فإن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله عز وجل: يقول رب العزة سبحانه وتعالى في الحديث القدسي في فضل المحبة لله تعالى: صدركا ربي نولاناته ربي في جيتش والجالة خيستي ربي حديث أنس خان نبي الراسبة خيستي ربي حديث القدسي خيستي ورنا وجنا جيتش والزيار ورنا في جيتش والدفو وجبت محبتي جين جاللتي تيا سبتي تجرتي ورنا في جيتش والدفو ورنا في جيتش والزيارو جاللتي تيا سبتي تجرتي جين. الحب في الله أن يحب المرء أخاه. ربي في جيتش والجالة يجون قربان بليس ساجالة حبا صادقا جالل رقواتك، وليس من أجل مصنعات زائلة خم فائدة الدنيا دبمتو تاتيتف هنتهني يجودا ثمرة قبد جالل ربي جالل جيتشون تقو فارت أن يحب الله تعالى كما قال الله عز وجل: والذين آمنوا أشد حبا لله. وربي تأمنيتو ربي جالت شودتي أكان ججبون آجي وربي رارا وربي تنمنين وربي قدي جالتني وربي تأمن مو إسانتو أشد حبا لله جال لغرتي ربي تي أكان ججبون آجي وربي تأمن أكان ربي ساني جالتن جيشو. ومحبة الله تعالى هي العبادة الكبرى. ربي جالتشون غرتي عبادة قدود، والمحبة هذه لابد أن تقترن بالخوف والرجاء. محبة ربي خوف رجاء يجون ربي صداتشو دافي ربي خجيلو دك انداو دك عبد لال اسنتو يولك اندويتو واسدي أركان محبة يعني جري أركان عبادات آية شورات جرى أركان عبادات لال الرجاء والخوف والمحبة. خجيلو ربي في صداتشو دافي جاللك أباتشو جاللت ربي جالت تتني جالل قدو ديتشو. ربين نما يسا جالت أشد حبا أكان جبا ديتشو جالتشو دت ور ربي تأمنيس أشد حبا لله ربي جالتشو دت سانتوتو أكان ججبو ديتشو. ثم بعد محبة الله تعالى محبة رسوله صلى الله عليه وسلم على ما يليق بجلاله وعظمته. إيجا ربي ولاناتي قد داخل جالن بودا إرقما ساتي أماس جالن يجو صلى الله عليه وسلم إرقما سا جالتشو يجو. حبي الرسول ربي صلى الله عليه وسلم أكمي حبي الربي هو أكمي حبي الربي قال ربي ولاناتي سنجي قرود أن تستغيث به وتستعين به وتتوكل عليه. تربي إسان غرغار صفته إسرت يركته إسان درمچو برباده وانتراحو بين يديه فولدري ساتي في دربته ربي خيس والتوكل عليه ربي خيت الرخاية چوداتو ربي جالت چودا أجيچو. تترك من محبته فإسا جالت چودا أجيچا ما تحب وانس لا جالت تريسو أجيچو. ربي خي جالت چودا وان جالت تريسو أجيچو. أكسم رسول جالت چونو صدركار ربي جالتني في صدركار رسول التجالة أد رسول جالتشو صلى الله عليه وسلم اتباعه فيما أمر وطاعته اتباعه فيما أمر وطاعته. وان الناجي جهيسة جلال يمتي قالي ساغرود آياتشو إرقما سا جالتشو يچون. حب الرسول ربي صلى الله عليه وسلم أكما حب أنبيوت خانيتي جالت يچو غير الله تطريه غير الله تطريه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم:
لا تطروني كما أطرت اليهود والنصارى كما أطرت النصارى عيسى بن مريم فارود أوسنا نباسنا أكا عيسى مريم نصاران فارود أوسنا بافتدي وسنا نباسنا آية نبي صلى الله عليه وسلم إسا خانما قرتي عبادة ربي تنجيسن صدركا إني قبرمو تنجيسن إسا جالته جالتي ساك تكون بالمحبة تكون المحبة بالاتباع محبة نساء جلو مديمو دان لان كما قال بعضهم لو كان حبك صادقا لا أطعته إن المحب لمن يحب مطيعه أكا جانتي ودو جالتي تدقال آتاتي لا أطعته قال رسول الله قوتاجي مالف جنان إن المحب جالتان دك لمن يحب نما جالت مطيع قالي دقودا نمني دقال الرسول جالت صلى الله عليه وسلم قالي إساتي قودا لا تكون المحبة في عصيانه وفي مخالفته للحديث الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم جاللت رسولا فالله وان إسا إني جئي خيسة دي ما رب جالنا رسول جالنا نماو انتاتو يجو نمني رسول جالت قالي سا قديتي رسول ربي جلا أجته جلا ديمه بكا يجو ثم محبة من يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم إيغان أما ورى رسول ربي جالت شو دك أبدأيشو من الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورمى صحابته برقدو خنگرتي صحابة ورمى قام صحابة لا يرد بتمه هند ثانيتو جالت شو ديشو من غير فرق بينهم إسال درجر باسو عملتي غرغر باس ملت جالچو ديچو والذين فرقوا بين الصحابه كالناسبه والشيعه لا يجدون رايته الجنه ولا طعم الايمان في الدنيا شوفوا لي جنتات جنة تنركني ور صحابات کو جالته صحابه خانجب ور صحابه ادباس ور امه صحابتا غرغر غورو فولي جنتات سنركن طعم الدنيا دمدم مئة ايمان الله دنيا رت الله نركن يچو ربين صلى الله عليه وسلم ارجما ساتين اكجيتي ربين ارجما ساتين اكجيتي صلى الله عليه وسلم لال نمني نجالتي قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يوتاتا خرب جالتا نجل ديما جيني جين ربين ارجما ساتين صلى الله عليه وسلم نمني ربين جالت جو رسول جل ديمو دام ملسا اجچو ثم محبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إيغسبود أنا صحابة إيغ رسولات يا صحابة رسول ربي جالت شريتو من غير أن تفرق بينهم جدو صحابة دباسو عملت أكنا نسبان غري صحابة جالت غري جبتتي ونسب العداء لعلي أكا دوهما علي رابني والرهان جالتنتي معاوية فا جالتنتي ولا تكونوا كالشيئة الرافضة أكشيئة رافضة لنتات يحبون عليا ويبغضون أبا بكر وعمر ورى علي جالتني أبي بكر في عمر جبا انتات تحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم أصحاب رسول ربي كنت ساني تبكتك جالتني ثم تحب أولياءه إيغنا أو جالو ترى رسولاتي جالت أولياء ربي جالتا يچچبوت الذين آمنوا بآياتنا وكانوا يتقون ورآيات خين يلقون سني وكانوا يتقون خرب صداتا تانسا جالتا يچون أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم الحمد لله الذي جعل المحبة عبادة يدخل به العبد جنته ويرى به طعم الإيمان في الدنيا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن محبة أوليائه وأولياء الله تعالى جالتوتا ربي في رسوله جالتشون عبادات آيتشو ومن ثمراتها
ثمرات غرتي يصير الدنيا رتي أنه دليل على صدق إيمان صاحبه نمتجي محبة ربي يجا ربي جالته ربي يجا إرجع ساتس جالته صحابة سا جالته ربي يجا نما جالته الدنيا خيستي نمتجسن إيمان سا خلقات يجورتي واضح في قول النبي صلى الله عليه وسلم لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا جنة سنتننقا أمنتني ولا تؤمنوا حتى تحابوا هن أمني سنقا والجالتني هن أمنتن أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم وانا قود ليدا والجالتني سنقا تلشو جنان نبي صلى الله عليه وسلم إيه جنان جري أفشو السلام بينكم سلامتا جدو تيساني فجأة آجين إرقمان صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا حب الرجل أخاه هقا قربان درتيه أبوليسسا خجالته فليخبره أنه يحبه أن سنجالت لا يتهمون أكباجي مالي في حديثة كوجرة أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم قربان تكون نبي بريته فمر به رجل قربان دخون الترفيه بريده بري وقصي يا رسول الله إني لا أحب هذا أن قربان خنا ننفد آجين نبي صلى الله عليه وسلم أكنا جين فقال نجين دوبا أعلمه اتهمي جين دوبا أكان سنجال أجيني اتهمي جين دوبا وقاسني اتهمتي جينان لك اتهمني جين أتشبه ديمي اتهمي جين قرباخنا سنجال أكستي أحبك في الله جين دكي فقال النبي صلى الله عليه وسلم إيغا نبين قرتي سانجي بودا اتهمي جين بودان اتهمي دكي قرباسا أحبك في الله ربي يجان سجالة جنان قال أحبك الله الذي أحببتني له ربي نتي ساب نجالة سن سيها جالة جي أكس جينيتي إني نزدي بسيفيتشو وفي الحديث أن رجلا زار أخله في قرية أخرى قربان تكو غندبير وديميتي بكفاقورتي أبليس ساتكو هخرا ربي رد توحيد رد أكيدا سهيارة دينك أرى والجالة اتداك يتشو بكفاقورتي هقو إنك ست اتداك ساني مال جيري خرجتي فارسد الله على مدرجتي رب خراس هارتي خرا إني دي مسان رتي نما تكو غرتي خراس هار قديف جيتشو ملائكة سورة نماتين رفيتي إيسا ديم تبوجين أريد أخلي أن أزور في هذه القرية وبليسا يتقون بجدر خيس الزيارة في الآتنافين ديما جنان فقال نجين دوبا هل لك من نعمة هل لو عليك من نعمة تربها له ترب هل لك من نعمة أنني طلت أول سواسر راك أباهي جين نمني أتعران تنبيران لك يتدي يمتهون طلت أول ثم أتي أمدورة طلت أول تقنطة سبراك أباهي جين تربها عليه خانسي سنردتي إسا خبجو الأف إسا قلت قلتو الأف ديمتو وابراك أبداهي جنان قال لا لك جين أكستي دوبا maal jeen duuba nabi gurbaasan jechu ogurubin qananiidha qabda galata biraa qabda kanaati irratti isa gartee galatoonfachuu barbaaddu jennaaniin lakki waa takkirraan qabu jeen غير أني أحبه في الله رب ما يتشان جالت عمله دوبا قربان سنكا جين فإني رسول الله إليك أن إرقى ربين ستنا إرقى جين أكم جي إن الله جل وعلا قد أحبك كما أحببته فيه أكد ربي يجي جالتت ربين سجالته جرا تناف ربين نيرقى جيمي غافت جيتي وان إني زيار وديمتو وان بليست وديمتو سن غلطة سيقولس قولي سنيف ديمتو مالي جي غافتو وإني مو حكس جوتا دي ربين وتما بيخوش جاني بر أكسر ربين أكس جالتت تيمييني هنو ربين أني سرقى ربين ستنا إرقى ربين سجالته جرا جين دچو خنافو نمني ربي جچا والجالتون فائدة غرغدا دك عبدي ايغنا نمتچ جالته منسو لابد ان يكون يحب الله ويخاف الله ويرجو ويتقي نمتچ جالته منسو لما ربي جالته خرب سدات خربي ايغتو تهوداني اكسي جالتن جچو أما زيبه رسولك علي قد ربي رسول جلدي متهوداني نمتش سن جالتني جتشو نمتش جالت مانس
نما قالي ربي هركا قبو تو قبا إني جالتا سن أكسي جالتشو دقبا سن رتيجو نمني سن خربي جيتشو والجالة سن ربي نولاناته مالجا إن الله يقول يوم القيامة أين المتحابون في الله فيا بجلالي إيه سجن ورنا يجو الجالة جانجو يا قياماسا اليوم ظل في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي الرقا قد سخي خيستين قد سجن جلتين قد سيسافي قويا قد سنين جره قد سخي ملين آن قد سيسافي لال أكنا جيتي نبي صلى الله عليه وسلم حديث قدسي رب الرانو هميجتشو أنا خيست لا قالتكو أن رجلا قال يا رسول الله الرجل يحب القوم ما لم يبلغ به عملهم صحابوني نمني ورباديات الرا اتلفي إسان قافتو نفدن نبي وقافتو نفدن مالف إسان كو واحد دودا قافتني وان إسان نبي قافتو صداتا هنده جاء عربي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ميقون تكو قرى نبي ندف حديث أنس بن مالك كيستي هو قرى نبي ربي دفه دفنان يا محمد جاني أول وسط كان الله بورا رابط جاني نتتكا أكهنت إنا جمني دور كم تجرتا ربي كان الله بور دور كاتا جنان نبي نس يو جيتو مجلاوات متى الساعات قياما يوم جين يوم قياما جناني قال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا أعددت لها ما الخرفويتي فتجين أكستي فقال نجي دوبا قربان ما أعددت شيئا أو أتكلم خرفويني إلا أني أحب الله ورسوله ربي رسول قفان جالت جنان فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببتا أتنما جالت وجيني هيجين جتشو نما جالت وجيني تاتا جنجتشو ورّا غاري ورّا جالت ربنا واتاسسو نمني صحابته جالت هنگرتي اتباع صحابته في اتباع صحابته غرتي جالت خچي بود ورّا ربي هركا ابو جالت خرا ربي ورّا دي من نمني جالتوس اسان ما وجينتها ورّا غرغدا سو ورّا جالت اتفيد من واتاسسو يچودا خنافو محبة ربي نما قرتي وجبت محبته يا نبي عليه الصلاة والسلام رب الحديث وديس خيستي ربي نكجيه حديث القدسي خيست وجبت محبتي جلالتي يا سبتي جرتي للمتزاورين فيا ورنا وجه ناجتش والزيار والمتجالسين فيا ورنا ناجتش وجتاوف جلالتي يا سبتي جرتي يا ربي جلالسا ورئيسايتش والجالتو نسبتشيسا جالالسا يچو جالالسا ورئيسا يچو والجالتو ربي نسبتشيسا يچو خناف ور والجالتو خرا ربي في رسول الرد حقيقة دين اسلام الرد نما دين جلديم نما خرا ربي اركاقب نما توحيد اركاقب نما خرا رسولي في ربي اتأجج خنا هردفو جالتشون وخنا والجالتشون عبادات اتلقاهم تربي برتي وان قبر تشلي خرج جنتا سنس سراه يجچو دلالو بليان كيا اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وخذ بناصيتنا للبر والتقوى أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في ناره اللهم اجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم فك أسر المعسورين اللهم اقض الدين عن المدينين اللهم فك عن أسر المعسورين واقض الدين عن المدينين واشفي مرضانا واشف مرضانا ومرضى المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح.